بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو،
توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.